يا اهلا وسهلا مشاهدينا في كل مكان في الدنيا. بدأنا لكم الحلقه النهارده بالقرع العسل اللي شكله هناك ده اللي حالا هيجيبه لكم علشان في عيد اسمه عيد الهالوين. عيد الهالوين ده عيد موجود في اوروبا وفي الغرب، بس ما فيش اي مشكله ان احنا برضو يعني نعمل كده حاجات تكون مختلفه، بالذات الاعياد. انا بحب الاعياد اللذيذه اللي فيها نوع من البهجه، وده عيد بقى المفروض ان هو ارتبط بالشياطين والناس بتتنكر وتلبس حاجات، يقعدوا يخوفوا بعض وحاجات يمشوا في الشوارع يعملوا حاجات غريبه. يعني اللطيف ممكن يكون مش لايق قوي مع مجتمعنا، في ناس بتقول كده، بس يعني هو حاجه حلوه ان احنا برضو نبقى متماشيين مع العالم. انا ما عنديش اي مشكله ان انا ابقى عارف اعياد الغرب وموتيفات اعياد الغرب، وهم كمان يبقوا عارفين اعيادي هم عندهم في برامجهم في امريكا ولا في اوروبا. واحنا داخلين على شهر رمضان لما في بعض البرامج تبقى حاطه فانوس رمضان، انا شيء هيسعدني وهيفرحني. النهارده في حاجات. هجيب الكرسي عشان النهارده ايه قبل الانترو، قبل ما اقدم ضيوفي، في شويه حاجات كده ايه عايز اتكلم معاكم فيها. الاول قعدتي كده مظبوطه يا اولاد ولا مش مظبوطه؟ طيب اوكي. اول حاجه بس كده خلينا نقول ان المراه المصريه والست المصريه دايما بتثبت وجودها في جميع المجالات، وده مش حاجه جديده علينا، ده من زمان، من ايام حضارتنا، حضاره الفرعونيه، من ايام حتشبسوت وكليوباترا وملكات الفراعنه والكلام ده كله، والست المصريه بتثبت وجودها. عندنا جوجل احتفل النهارده وحط صوره سيده مصريه، ودي حاجه نادرا ان جوجل يحط حاجات ليها علاقه بالمصريين وبالعرب. ونزلوا لي كده الصوره دي، صوره جوجل كانت امبارح او النهارده تقريبا، وده بمناسبه ذكرى ميلاد لطفيه النادي، السيده المصريه لطفيه النادي، ذكرى ميلادها ال107. مين هي لطفيه النادي؟ هي احدى الرائدات المصريات، ولدت عام 1907، وتعد اول امراه تحصل على إجازة الطيران، يعني بقت بتسوق طيارة في عام 1933، وكان رقمها 34. يعني ما فيش حد اتخرج قبلها على مستوى المملكة المصرية، ساعتها كنا مملكة، سوى 33 طيار فقط، جميعهم من الرجال، وهي كانت رقم 34، والكلام ده سنة 1933. بذلك تصبح أول فتاة مصرية عربية أفريقية، خلوا بالكم، تصبح أول فتاة مصرية عربية إفريقية تحصل على هذه الإجازة. وعلاوة على ذلك تعد لطفية أول امرأة مصرية تقود طائرة بين القاهرة والإسكندرية، وثاني امرأة في العالم تقود طائرة منفردة، يعني تسوق الطيارة لوحدها. استمكنت من الطيران بمفردها بعد 13 ساعة من الطيران المزدوج مع مستر كارول، كبير معلمي الطيران بالمدرسة، واتعلمت ده في 67 يوم. شفتوا بنات مصر وستات مصر؟ الكلام ده سنة 1933. ما حدش ساعتها اعتقد طلع لها حرام تشتغلي وتسوقي طيارة. لطفية النادي من مواليد 29 أكتوبر 1907. كان والدها بيعمل في المطبعة الأميرية، وكان يرى أن الدراسة للبنات يجب ألا تتعدى المرحلة الابتدائية. ساعتها الكلام ده من 107 سنة، كان في بعض الناس في مصر يقولوا البنت مش المفروض تتعلم، غير ممكن تاخد الابتدائية عشان تفك الخط. لسه عندنا منهم لغاية دلوقتي، ومش قليلين للأسف، كتير. لكن مامتها بقى، الأم المصرية الأصيلة اللي خايفة على بنتها وعايزة تشوف بنتها بشكل مختلف، رأت أن تعليم الفتاة، أمها رأت أن تعليم الفتاة ضرورة حتى نهاية المطاف، لأن الأم هي مصنع الرجال، وده صحيح. التحقت لطفية بالأمريكان كوليدج، وقرت في يوم من الأيام عن الطيران، واتشجعت وحبت تخش في مجال الطيران، ودخلت مجال الطيران 1932. وما كانش فيه ولا بنت تقريبا غيرها، لغاية لما بقت أول طيارة أو أول سيدة مصرية عربية إفريقية تسوق طيارة، وتاني واحدة على مستوى العالم بتقطع مسافات طويلة. ألف سلام وتحية لروح لطفية النادي. بأطالب وزارة الطيران المصرية إن أي صالة من صالات، بدل ما نسمي صالة 1 وصالة 2، صالة 1
لطفيه باسمها، هي تستحق ده. لطفيه النادي، او قاعه كبار الزوار، بدل ما نكتب قاعه كبار الزوار VIP، قاعه لطفيه النادي، لان هي تستحق ان اسمها يخلد وان الناس تعرف عنها وعنها. الواحد بيفرح قوي. بشكر ساميه سينجر. ساميه سينجر صديقه ليا ومن الناس اللي دايما بيبعتوا لي على الفيسبوك، وهي النهارده اللي بعتت تقول لي المعلومه دي، فبشكرها. بما ان احنا كمان ذكرنا الفيسبوك، خلونا نقول ان احنا عندنا صفحتنا، صفحه المحور الساعه مع شريف، ونزلوا لي الصفحه، لان دلوقتي عندنا حد ادمن جديد ماسك الصفحه، استاذ مصطفى، وبشكره ان هو في 48 ساعه غير شكل الصفحه تماما في الحقيقه. واللي حتى ما بيتابعش الحلقه او الناس اللي خارج مصر ما بيقدروش يتفرجوا علينا قوي اونلاين، هيقدروا كل 5 دقايق يشوفوا الحلقه بيحصل فيها ايه، من خلال صور، من خلال فيديو، من خلال حاجات كتيره قوي، من خلال صفحتنا على الفيسبوك ساعه مع شريف. واعملوا لي شكل الصفحه ونزلوها لي على الشاشه.